السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس الصف الثاني الاعدادي. في درسنا النهارده هنتكلم عن operation on real numbers. اتكلمنا عن real numbers وقلنا ان هي عباره عن union of rational and irrational number. الrational any number can be written as a fraction والirrational any number cannot be written as a fraction. النمبرز اللي ما نقدرش نكتبها as a fraction the square root of not perfect square number, the cubic root of not perfect cube number and by. قبل ما نبدأ تعال نشوف مع بعض ال properties in addition in real numbers. أول property موجودة عندنا اسمها closure property. ال closure property دي بتتكلم في إيه؟ لو أنا عندي هنا two numbers A and B وكان ال A belongs to the real number وال B belongs to the real number، معنى كده إن the sum of A and B must be belongs to the real number. لو أنت عندك أي two numbers وليكن عندي هنا ال A equals 5 وال B equals 3، ال 5 وال 3 الاتنين دول belong to the real number. لو عملت الاتنين دول بلس هيبقى الانسر equals 8. ال 8 دي belongs to the real number. دي معنى كلمة closure property. تاني property عندنا اسمها commutative property. الكوميوتيتيف عندي اللي انا ببدل التو نمبرز مكان بعض. فانا عندي هنا A plus B equals B plus A. يعني لو كان عندي هنا 5 plus 3 هيها 3 plus 5. طيب تالت property عندنا اسمها associative property. الاسوسيتيف بروبرتي لو انا عندي 3 نمبرز A B and C وغيرت البراكتس الاوردر زي ما هو، يعني انا كان عندي هنا A plus B plus C بس الفرق هنا كان عندي براكت على ال A وال B، انما في البراكت التاني كان عندي هنا البراكت على ال B وال C، هيطلع الانسر هيها اللي هي A plus B plus C. يعني معنى كده ان البراكت لو انا كان متغير مكانه مع الاحتفاظ بترتيب النمبرز اسمها associative property بيطلع عندي نفس الانسر. يعني لو كان عندي هنا 2 plus 3 plus 4 الاتنين دول مع بعض كده كان equals 2 plus 3 plus 4، هلاقي عندي هنا 2 plus 3 equals 5 plus 4 equals 9، يبقى عندي 5 plus 4 equals 9. بعد كده هنا بكتب ال 2 زي ما هي، 3 and 4 equals 7، يبقى 2 plus 7 equals 9. طلع عندي الانسر زي ما هي. معنى كده لو انا غيرت النمبرز اللي جوه البراكت هيطلع عندي the same value. البروبرتي اللي بعدها اسمها additive neutral element. يعني ايه الاديتيف نيوترال element؟ الاديتيف نيوترال element عندي النمبر ده لو انا عملته بلس مع اي حاجه ما بيغيرش الريزلت. يعني ايه؟ لما كنا بنقول a plus 0 هي 0 plus a equals a، اي نمبر وليكن 5 عملته بلس 0 هيها 0 plus 5 equals 5. يعني معنى كده لو طلع الانسر زي ما هي في الاديشن يعني معنى كده انا استخدمت الاديتيف نيوترال element. طب يبقى معنى كده الاديتيف نيوترال element اللي هو كان مين؟ اللي هو كان الزيرو. بعد كده اتكلمنا على الانفرس. كل نمبر عندنا له الانفرس. الانفرس بيكون مختلف في الساين، يعني واحد منهم بوزيتيف والتاني نيجاتيف. لو عملنا الاثنين بلس تكون الانسر عندنا ايكوال 0. يعني معناها ان انا عندي a بلس نيجاتيف a ايكوال 0، 5 بلس نيجاتيف 5 ايكوال 0. يعني معنى كده ان ال5 الانفرس لها نيجاتيف 5 والنيجاتيف 5 الانفرس لها بيكون 5. اخر بروبرتي عندنا ان السبتراكشن is not commutative and not associative. يعني لو انا كان عندي هنا 5 minus 3 not equals 3 minus 5، الاثنين مختلفين. طيب تعال نشوف عندنا السؤال بيجي لنا ازاي. بيجي يقول لنا هنا write the additive inverse of each of the following. معنى كلمة additive inverse يعني غير الساين. فانا عندي هنا root 2 الانفرس لها بيكون negative root 2 negative the cubic root of 5. النمبر ده negative هيكون الريزلت عندي هنا هيكون positive، يبقى the cubic root of 5. طيب question number 3 بيقول لي the square root of 2 plus the square root of 3. عشان نجيب الانفرس معنى كده ان انت عاوز تخلي النمبر ده كله multiply by negative. يعني معنى كده ان انت عاوز تغير الساين بتاع التو نمبرز، يبقى هتقول لي هنا negative the square root of 2 minus the square root of 7. ناخد بالنا من الموضوع ده. لو انا عندي هنا the square root of 2 plus the square root of 7 وعاوز اجيب الانفرس نغير الساين بتاعت الاثنين. the cubic root of 5 minus 3. انا عندي هنا الكيوبيك روت لل 5 بوزيتيف فهيكون نيجاتيف ذا كيوبيك روت اوف 5، وهنا ماينس 3 هتكون بلس 3، يبقى في الاديتيف انفرس بغير الساين بتاعتي. تاني question نمبر 5 بيقول لي نيجاتيف روت 6 ماينس ذا كيوبيك روت اوف 7. الروت 6 عندي هنا نيجاتيف هتكون عندي بوزيتيف ذا سكوير روت اوف 6، هنا ماينس كيوبيك روت اوف 7 هتكون بلس ذا كيوبيك روت اوف 7. نشوف مع بعض فكرة تانية. بيقول لي simplify each of the following to the simplest form.
تعال نراجع مع بعض حاجة كنا خدناها في أولى إعدادي. لما كنت بقول لك عندي 3x plus 4x كنت بتقول لي إن الأنسر equals كام؟ كنت بتقول لي 3 plus 4 equals 7 ونكتب الإكس زي ما هي. طب لو أنا كنت بقول لك 3x plus 4y كنت بتقول لي إن الأنسر؟ بتقول الأنسر هي 3x plus 4y. ليه؟ لأن أنا كان عندي x و y not like terms، ما ينفعش نعمل لهم plus، يبقى أنا بعمل plus بس لل like terms. نفس الكلام هناخد ده كده، لو أنا كان مكان الx عندي هنا كان root 2، فبقول لك هنا 3 root 2 plus 4 root 2 هتقول لي equals 3 and 4 equals 7 ونكتب الروت 2 زي ما هي. يبقى عشان نعمل adding and subtracting لازم النمبر اللي تحت السكوير روت أو تحت الكيوبيك روت يكون زي بعض. طيب تعال نشوف عندنا هنا negative 3 root 5 plus 4 root 5 plus negative 2 root 5 كلهم root 5 نكتب root 5 زي ما هي. negative 3 and 4 equal positive 1 plus negative 3 equal negative 1 يبقى نقول له negative 1 root 5 اللي هي equals negative root 5. طبعا نقدر نستخدم الكالكوليتر ان احنا نقدر نعمل. عندي هنا 4 plus root 3 minus 7 minus root 3. عندي هنا root 3 مع root 3 والنمبر مع النمبر. 4 minus 7 equal to negative 3. ال 4 عندي كانت positive minus 7 equal to negative 3. بعد كده عندي positive root 3 minus root 3. طب ما ده كان positive وده كان negative راحوا مع بعض، لأن احنا كنا بنقول 5 plus negative 5 equals 0. أي نمبر والانفرس له بيكون بزيرو. 2 plus 2 root 7 minus 1 minus 5 root 7. أنا عندي نمبر هعمله مع النمبر، وعندي بعد كده روت هعمله مع الروت. 2 minus 1 equals 1. 2 root 7 minus 5 root 7. 2 minus 5 equal negative 3 ونكتب root 7 زي ما هي. يبقى هي نفس فكرة ال adding like terms. Question number 9 3 root 5 plus root 3 minus 3 root 5 plus 5 root 3. root 5 مع root 5 وروت 3 مع root 3. يبقى أنا عندي 3 minus 3 equals 0. ده positive وده negative الاتنين راحوا مع بعض. عندي root 3 plus 5 root 3. معنى كلمة root 3 دي هي اللي هي 1 root 3. يبقى 1 plus 5 equals 6 واكتب root 3 زي ما هي. يبقى ناخد بالنا لو أنا كنت بقول لك x plus 2x كنت بتقول إن هي equal 3x. جبناها منين؟ لأن أنا كان عندي هنا 1x بس إحنا ما بنكتبش ال 1. يبقى نفس الكلام لو أنا بقول لك root 3 plus 2 root 3 فبتقول لي إن الأنسر عندي 3 root 3. اتكلمنا في الجزء اللي فات عن ال properties of addition and real numbers. طب تعالى نتكلم عن المالتيبليكيشن. نفس البروبرتيز اللي احنا اتكلمناها عنها في الاديشن هي المالتيبليكيشن. فاول بروبرتي عندنا اسمها الكلوجر بروبرتي. في الكلوجر بروبرتي لو انا عندي ال A وال B belongs to R يبقى البرودكت برضه لازم يكون belongs to R. الكوميتيتيف بروبرتي ان انا لو بدلت 2 نمبرز 5 times 2 هي 2 times 5. الاسوسييتيف بروبرتي لو انا عندي 3 نمبرز واختلاف اللي موجود عندي جوه البراكت، يعني انا كان عندي هنا جوه البراكت A times B وهنا B times C بس الترتيب زي ما هو اسمها associative property. بعد كده عندنا حاجة اسمها المالتيبليكيتيف نيوترال element. كان الاديتيف نيوترال element اللي هو كان الزيرو، لأن الزيرو بلس أي حاجة نفسها ما بتغيرش. في المالتيبليكيشن عندي اللي ما بيغيرش الأوبريشن هو ال1، فيبقى any number times 1 equal the same number. يعني 5 times 1 equals 1 times 5 equals 5. يعني معنى كده the multiplicative identity element أو neutral element اللي هو ال1. المالتيبليكيتيف انفرس. في الاديتيف انفرس كنت بغير الساين، في المالتيبليكيتيف انفرس بقلب النمبر اللي موجود عندي. فلو انا كان عندي هنا 3 over 4 هيبقى الانفرس له 4 over 3. طب لو كان عندي هنا 5، طب انا عارف ان ال5 دي اللي هي 5 over 1 هيبقى الانفرس لها 1 over 5. خد بالك من حاجه، لو النمبر كان بوزيتيف الانفرس له بيكون بوزيتيف، النمبر كان نيجاتيف الانفرس برضه هيكون نيجاتيف. يعني معنى كده ان المالتيبليكيتيف انفرس ما بيغيرش الساين، المالتيبليكيتيف انفرس بيقلب الفراكشن. الاديتيف انفرس بيسيب النمبر زي ما هو بس بيغير الساين. اخر حاجه هنقولها الديستريبيوتيف بروبرتي. لو انت عندك هنا a times b plus or minus c equals a times b، لو plus بتفضل plus minus بتفضل minus.
لو بنفتكر كنا بناخدها ازاي؟ كنا بنقول 3 times x plus 4. كنا بنقول عندنا 3 times x اللي هي كانت 3x، وبعد كده 3 times 4 اللي هي كانت equals 12، والاتنين positive يبقى الانسر عندي 3x plus 12. طب لو كان عندي هنا 3x minus 4، 3 times x equal 3x، وننزل الماينس زي ما هي، 3 times 4 equals 12. يبقى الفكرة اللي أنا عندي اللي موجودة هنا لو كان الساين اللي ما بينهم بلس تفضل بلس، لو كان ماينس تفضل ماينس. ده الكلام ده لو أنا بعمل multiplying by positive number. طيب نراجع مع بعض حاجة كنا قلناها في multiplying algebraic expression. لو أنا كان عندي هنا 2 multiplying by 4x كنا بنعملهم times ازاي؟ فكنت بتقول لي أنا هعمل 2 times 4 equals 8 واكتب الاكس جنبه. طب لو كنت بقول لك 5x times 3x فبتقول انا هعمل ال 5 times 3 equals 15 و x times x equals x bar 2. يعني معنى كده بعمل multiply للنمبر باي نمبر والاكس باي x. نفس الكلام اللي انا هعمله هنا، هعمل multiply للنمبر مع النمبر والروت مع الروت. ففي اول سؤال بيقول لي negative 2 times 3 root 5. negative 2 times 3 equals to negative 6. انا عندي روت واحد بس كنا بنكتبه زي ما هو، زي ما كان عندي 2 times 4x كنت بعمل ال 2 times 4 ونزلنا الاكس زي ما هي. تاني انا عندي هنا 4 root 2 times root 2. النمبر اللي موجود عندي هنا 4 والنمبر اللي موجود هنا 1، يبقى 4 times 1 equals 4. root 2 times root 2 equals 2. خد بالك من قاعدة مهمة جدا، لما كنت باجي اقول لك root a times root a تقول لي ان الانسر equals a. يعني ايه الكلام ده؟ يعني root اي حاجة وليكن root 2 times root 2 تكون الانسر عندك النمبر اللي تحت السكوير روت. root 5 times root 5 اوتوماتيك تقول لي equals 5. root 7 times root 7 equals 7. طب تعالى نعمل بعد كده solving. بعد كده عندي هنا 4 times 2. 4 times 2 equals 8. تاني عندي negative 2 times 4 equals to negative 8. root 7 times root 7 equals 7. يبقى negative 8 times 7 equals negative 56. root 5 over 5 times 4 root 5 over 12 root 2 divided by 1 over 3 root 2. احنا عارفين في الديفيجن كنت بحولها الملتبليكيشن واقلب الفراكشن اللي بعدها. فتعالى نشوف عندنا هنحل ازاي. هكتب روت 5 زي ما هي over 5 times 4 root 5 over 12 root 2. الديفيجن دي هتبقى ملتبليكيشن. 1 over 3 root 2 هتبقى 3 root 2 over 1. تعالى بعد كده نعمل ملتبليكيشن. انا اقدر اعمل simplifying، نقدر نعمل كانسل الروت 2 مع الروت 2، ونقدر نقول له هنا 3 times 4 equals 12، يبقى نقدر نشيلهم مع ال 12 اللي تحت. يفضل عندي هنا root 5 times root 5 equals 5 و 5 times 1 equals 5. 5 over 5 اللي هي equals 1. تاني انا عملت ايه؟ انا نزلت الفراكشن الاول زي ما هو والفراكشن التاني زي ما هو. الديفيجن حولته للمالتيبليكيشن، وبعد كده عملت simplifying. شلنا روت 2 مع الروت 2 وعملت 3 times 4 equals 12، عملنا لها كانسل مع ال 12. بعد كده عملت المالتيبليكيشن. في question number 14 بيقول لي روت 5 times 1 over root 5 times root 5. طب ما انا عندي هنا روت 5 نقدر نقول ان هي over 1. طب ما انا اقدر اعمل كانسل روت 5 مع روت 5، يفضل عندي هنا 1 times 1 times root 5 equal root 5. 1 times 1 times 1 equals 1. يبقى root 5 over 1 اللي هي equal root 5. تاني عندي root 3 times 4 root 5 times 5 root 3 divided by 3 times 20 times root 5. عندي root 5 فوق و root 5 تحت نعمل لهم كانسل مع بعض. يفضل عندي 4 times 5 equals 20. root 3 times root 3 equal 3 divided by 3 times 20 تتكتب زي ما هي. نعمل لهم simplifying، نقدر نعمل كانسل ل 3 مع 3 20 مع 20 يبقى الانسر عندي equals 1. في السؤال اللي موجود قدامنا بيقول لنا write each of the following such that the denominator is an integer number. خد بالك من حاجه، لما كنت بكتب الفراكشن لازم اكتبه في السمبلست فورم. واحده من السمبلست فورم للفراكشن ان الدينومينيتور ما ينفعش يكون فيه روت. طب ينفع النيميريتور؟ ينفع النيميريتور يكون موجود في روت. زي الفراكشن ما ينفعش يكون النيميريتور والدينومينيتور يكون فيهم ديسيمال او يكون فيهم فراكشن. السمبلست فورم بتقول لنا ان ينفع لا يكون النيميريتور ولا الدينومينيتور
يكون فيهم fraction أو فيهم decimal. نفس الكلام الدينومينيتور ما ينفعش يكون عندي يكون فيه square root. طب عشان أشيله كل اللي هعمله هعمل multiply by the same square root. فأنا عندي هنا 9 over the square root of 3. عشان نقدر نعمل simplifying وأنا لو أنا عملت times 1 هيفرق في حاجة؟ ما احنا اتفقنا إن ال 1 ده هو المultiplicative neutral element. طب ال 1 ده نقدر نكتبه 1 over 1 2 over 2 3 over 3 4 over 4. طب ما أنا أقدر أكتبه برضه root 3 over root 3. طب ليه اخترت root 3؟ لأن الدينومينيتور عندي فيه root 3. أيوه طيب ده وظيفته إيه؟ وظيفته عندي إن أنا بقول له 9 times root 3 اللي هي 9 root 3. وروت 3 تايمز روت 3 ما احنا اتفقنا اي روت تايمز نفسه ايكوال النمبر اللي تحت السكوير روت فيبقى ايكوال 3. فيبقى عندي هنا 9 روت 3 اوفر 3 divided by 3 equals 1 divided by 3 equal 3. يبقى انا عندي هنا بقت الانسر ايكوال 3 روت 3. طبعا نقدر نكتب الكلام ده by using calculator. لو انا كتبت عندي هنا by using calculator 9 over the square root of 3 وقلت له equal هيطلع الانسر عندي 3 روت 3. بس طبعا عاوزين نحل السؤال ده by using steps. negative 3 over root 2. طبعا عاوزين نحل السؤال ده with steps. لو السؤال جاي لنا في الكومبليت او التشوز نقدر نحله by using calculator. لو سؤال الفاين لازم نحله with steps. بيقول لي هنا negative 3 over root 2. طيب negative 3 over root 2 النمبر نيجاتيف يتكتب نيجاتيف زي ما هو 3 over root 2. اتفقنا عندنا لو انا عملته times 1 ما غيرتش حاجه. طب ما ال1 ده نقدر نكتبه انا عندي الدينومينيتور هنا في root 2 فنقول له times root 2 over root 2 ونقول له equals negative times positive equal negative 3 times root 2 equal 3 root 2 root 2 times root 2 equals 2 ودي كده عندنا السمبلست فورم. تاني عندي هنا 5 over 3 root 5. طبعا لو انا عملت times 1 هي فبكتب عندي ال 5 over 3 root 5 هعملها times ال 1 هنا هيبقى كام؟ محدش يقول لي 3 root 5 لا انا عاوز اشيل الروت بس فهنعمل هنا multiply by root 5 over root 5 يبقى equals 5 times root 5 equals 5 root 5 وهنا 3 times 1 equal 3 root 5 times root 5 equals 5. طب ما انا اقدر اعمل كانسل اشيل ال 5 مع ال 5 يبقى الانسر عندي بقت root 5 over 3. بنفس الطريقة عندي 3 over root 7 نعملها times the square root of 7 over the square root of 7. 3 times root 7 equal 3 root 7. root 7 times root 7 equals 7. نفس الكلام 9 over 2 root 6 هنقول له times the square root of 6 over the square root of 6 تبقى equals 9 times the square root of 6 equal 9 root 6. 2 times 1 equals 2. root 6 times root 6 equals 6. طب ما انا اقدر اعمل simplifying divided by 3 equals 2 divided by 3 equal 3 يبقى الانسر عندي 3 root 6 over 2 times 2 equals 4. في question number 21 بيقول لي find each of the following. بيقول لي هنا 2 root 3 times 5 root 3 minus 4. فكل اللي انا هعمله هستخدم distributive property لان عندي number معمول multiplying by bracket والبراكت ده فيه plus او minus. فيبقى انا عندي هنا 2 root 3 times 5 root 3 minus 2 root 3 times 4 يبقى نقول له equals 2 root 3 times 5 root 3 minus 2 root 3 times 4 يبقى كده distributing property 2 root 3 times 5 root 3 2 times 5 equals 10 root 3 times root 3 equals 3 minus 2 times 4 equals 8 وننزل root 3 زي ما هي وأقول له equals 10 times 3 equals 30 minus 8 root 3. تاني عندي 5 root 2 times 3 root 2 بقول له 5 root 2 times 3 root 2 minus 5 root 2 times 2 وأقول له equals 5 times 3 equals 15 root 2 times root 2 equals 2 minus 5 times 2 equals 10 ونكتب root 2 زي ما هي هيبقى equals 15 times 2 equals 30 minus 10 root 2
طبعا ما نقدرش نعمل لهم simplifying اكتر من كده، لان لما كان عندي هنا 4 plus x ما كنتش بقول له عندي ان ده equals 4x. لا الكلام ده غلط، انا هتفضل عندي هنا 4 plus x لان هما unlike terms. لازم عشان نعملهم adding لازم يكون النمبر اللي تحت السكوير روت زي بعض. في 23 بيقول لي 7 root 2 minus 5 times 7 root 2 plus 5. لو خدت بالك هتلاقي ان التو براكتس دول الاتنين زي بعض، بس واحد منهم ماينس والتاني بلس. لما كان عندي كده لما كان بيقول لي a plus b times a minus b كان ده كان اسمه special product. كنا بنعمل ايه؟ كنا بنقول ال a times a equals a square. positive times negative equal negative. b times b equals b bar 2. يبقى لما يكون عندي التو براكتس الاتنين زي بعض، الفرق في الساين اللي في النص بنقول ال first times the first والsecond times the second والpositive times negative equal negative. دايما الساين بينهم بيكون negative. فيبقى 7 root 2 times 7 root 2 اقول له equal 7 times 7 equals 49 root 2 times root 2 equals 2 minus 5 times 5 equals 225 واقول له equals 49 times 2 equals 98 minus 25 98 minus 25 equal to 73. بنفس الطريقة question number 24 2 root 3 minus 3 times 2 root 3 plus 3 الاتنين زي بعض. نقدر نحلها بالطريقة اللي فاتت أو أقول له the square of the first يعني الأول ده نعمله بار 2 minus the square of the second يبقى دي طريقة تانية نقدر نحل بيها وأقول له equals 2 to the power 2 equals 4 root 3 to the power 2 equals 3 3 to the power 2 equals 9 4 times 3 equals 12 minus 9 يبقى الأنسر عندي equal 3. طب لو التو براكتس الاتنين مختلفين في النمبر سواء الساين زي بعض أو مختلف مش هتفرق معايا. فبقول له هنا ال first times the first 2 times root 3 اللي هي 2 root 3 ال first times the second يبقى 2 times 7 equals 214 second times the first يبقى root 3 times root 3 equal 3 second times the second يبقى root 3 times 7 يبقى 7 root 3. تعالى نعمل simplifying. عندي هنا 14 and 3 بيتكتبوا الأول، النمبر دايما بيتكتب الأول. يبقى عندي هنا equals 70 2 root 3 و 7 root 3 equals to 9 root 3. طيب لو أنا كان عندي bracket raised to the power 2 لما كان عندي هنا a minus b all to the power 2 كنت بقول له equal. عندي هنا ال first to the power 2 لو كان ده minus تبقى minus لو كان plus تبقى plus 2 times the first times the second plus the second to the power 2 يبقى أنا عندي عشان أحل السؤال ده هقول له ال first to the power 2 يبقى 5 root 3 to the power 2 الساين عندي هنا minus تبقى minus 2 times the first اللي هي 5 root 3 times the second اللي هو 2 plus الأخير ده دايما بيكون plus سواء الساين دي plus أو minus السكند to the power 2 يبقى أنا عندي هنا 2 to the power 2 وأقول له equal 5 to the power 2 25 root 3 to the power 2 equals 3 minus 2 times 5 equals 10 times 2 equals 20 يبقى 20 root 3 2 to the power 2 equals 4 وأقول له equal 25 times 3 equals 75 minus 20 root 3 plus 4 اللي هي equals 75 plus 4 equal to 79 minus 20 root 3. Find the value of each expression. X power 2 plus 2xy plus y power 2. If x equals 5 root 3 minus 2 and y equals 5 root 3 plus 2. خد بالك من الاكسبريشن اللي هو جايبه لك ده. x power 2 plus 2xy plus y power 2 هو ده اللي كان عندي x plus y all to the power 2. يبقى x plus y all to the power 2 equals x power 2 plus 2xy plus y power 2. وناخد بالنا ان x minus y all to the power 2 equals the first to the power 2 minus 2 times the first times the second plus the second to the power 2. يبقى أنا عندي هنا عاوز أعمل x plus y all to the power 2. ال x plus y اللي هي كانت عندي 5 root 3 minus 2 plus
5 root 3 plus 2 all to the power 2 وأقول له equals. عندي هنا 5 root 3 و 5 root 3 اللي هي 10 root 3 والنيجاتيف 2 و positive 2 equals 0 all to the power 2. طب ما أنا عارف إن 10 power 2 equals 100 و root 3 to the power 2 equal 3 يبقى الأنسر عندي بقت equal 300. بنفس الطريقة نقدر نحل question number 28. question 28 بيقول لي x power 2 minus 2xy plus y power 2. الاكسبريشن ده اللي هو x minus y all to the power 2. يبقى تعالى نعمل هنا الx اللي هي كانت 2 root 3 minus 1 minus 2 root 3 plus 1 all to the power 2. عشان نقدر نعملهم ماينس كنا بنكتب البراكت ده زي ما هو. في السبتراكشن الجبريك اكسبريشن كنا بنكتب الاول زي ما هو وبعد كده بغير الساين اللي جوه. كان عندي هنا 2 روت 3 بوزيتيف تبقى النيجاتيف 2 روت 3 وعندي هنا بوزيتيف 1 يبقى ماينس 1 all to the power 2. 2 روت 3 minus 2 روت 3 equals 0 والنيجاتيف 1 minus 1 equals to النيجاتيف 2 يبقى نيجاتيف 2 to the power 2 equals 4. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.